وهنتعلم مع بعض ان شاء الله اجزاء معقدة وازاي نستخدم البرنامج من الاول خالص من الصفر. وان شاء الله يعني ربنا يقدرني وافدكم. قبل ما نبدأ نتكلم عن السوليد ونتكلم عن السوفت وير الهندسي اللي احنا هندرسه في موضوع الكورس ده، عاوز اعرف السوليد بيندرج تحت مصطلح ايه من الاسماء. يعني هو السوليد عبارة عن سوفت وير هندسي، طب هو يعني بيندرج تحت ايه من الاسماء؟ والله كلنا عارفين حاجة زي كاد وكام وسي اي اي، والحاجات دي لازم انت كمهندس تكون عارفها كويس جدا. يعني مثلا احنا عندنا كمبيوتر ايدد ديزاين 3D. كمبيوتر ايدد ديزاين يعني انا بعمل ديزاين باستخدام او بمساعدة الكمبيوتر، وهو موضوع الشغل بتاعنا، هو سوليد ووركس هو بتاعنا ده كمبيوتر ايدد ديزاين. دي في مرحلة الديزاين انا بيجيلي فكرة، بدل ما طبعا بقعد اشخبط في ورق وكده، بس انا بعمل الديزاين على البرنامج. في بقى حاجة اسمها كمبيوتر ايدد مانوفاكتشرنج، وده في الصناعة اللي هي الكام. ده موجود في الصناعة. كمبيوتر ايدد مانوفاكتشرنج يعني مثلا زي ال 3D printing. انا بتحكم في الآلة او في الماشين بتاعة البرينتنج او بتاعة ال 3D printing باستخدام الكمبيوتر. وهو ده معنى مصطلح كمبيوتر ايدد مانوفاكتشرنج. دي يعني يجي بقى المصطلح الثالث وهو الكمبيوتر ايدد انجينيرنج. والكمبيوتر ايدد انجينيرنج ممكن يبقى بعد الديزاين وممكن يبقى بعد المانوفاكتشرنج. يعني ممكن يبقى الكمبيوتر ايدد انجينيرنج اللي هو انا بعمل سيميوليشن واناليسيز للديزاين بتاعي او للبارت بتاعي اللي انا عملت له تصنيع. يعني انا مثلا عندي مسمار، المسمار ده بيحصل عليه ستريسز، الستريسز دي انا عايز اعمل لها سيميوليشن وعايز اعمل لها اناليسيز. ممكن اعمل له اناليسيز من الديزاين على البرنامج بالكمبيوتر ايدد ديزاين، وممكن اعمله اناليسيز وسيميوليشن بس مش بالكمبيوتر ايدد انجينيرنج، طبعا مش بالكمبيوتر ايدد انجينيرنج. او بيبقى بيتعمل له بقى ايه زي التنشن تيست والكمبريشن تيست والحاجات دي كلها. تمام. ممكن تكونوا تعرضتوا لها في الدراسة طبعا. ومن البرامج اللي شغالة في الجزئية دي هي زي انفنتور واوتوكاد، كاتيا وفيوجن وسوليد ووركس، وده هيبقى موضوع شغلنا النهارده. لو جيت فكرت الوهلة كده هتلاقي ان انا بعمل البارت الاول ولا بعمل الديزاين الاول. وال يعني بيولوجيك هتلاقي نفسك بتقول انا ده اكيد بعمل الديزاين الاول على البرنامج وبعدين ببتدي اعمل له مانوفاكتشرنج في الصناعة. بالمناسبة البارت ده اسمه كرين هوك، والكرين هوك ده هناخده ان شاء الله في السيشن من السيشنات بتاعة الكورس بتاعنا ان شاء الله. والكرين هوك ده عبارة زي ما انت شايف كده winch بيشيل ايه، بيشيل اوزان. طيب هل يمكن ان انا اقدر اخد البارت ده وارجع تاني اعمل له ديزاين واغير فيه واعدل فيه وارجعه تاني للصناعة؟ اه ممكن. في حاجة اسمها ريفرس انجينيرنج. وريفرس انجينيرنج ده هو اني بدرس البارت ده وبقيس الابعاد بتاعته وببتدي اشتغل عليه واشوف الستريسز او المشاكل اللي هو تعرض لها او الحاجات اللي فيها concentration ستريس عشان ما تتكسرش. المفروض الحاجات دي انتوا تكونوا درستوها وعارفينها كويس يعني في الدراسة. وبعدين ابتدي اعمل له ديزاين على البرنامج تاني بحيث ان انا عاوز احسن فيه واعدل فيه، وبعد كده ارجع اصنعه تاني بس بالصورة المعدلة بتاعته. لو جينا بقى فكرنا مع بعض، اقعد كده مثلا مع نفسك 15 دقايق وفكر انا ليه بستخدم سوليد ووركس. هيجي مهندس مثلا هيرد عليا هيقول لي احنا بنستخدم سوليد ووركس عشان نرسم. مظبوط، دي اجابة منطقية جدا ومقدرش اقول له غلط. بس انا ليه استخدمته عشان ارسم؟ طب ما انا عندي ورقة وقلم ارسم عليهم. يقول لي اصل الكمبيوتر اسهل بكتير. برضو ما عنديش اي مشكلة، اجابة مش غلط خالص. ممكن مهندس تاني يقول لي اصل الكمبيوتر بيتيح لي ان انا اقدر اعمل اناليسز واقدر اقيس الابعاد ونسبة الغلط هتبقى فيه قليلة جدا. اجابة ممتازة وما فيهاش اي غلطة. ولكن انا ليه اصلا عملت سوليد ووركس؟ يعني ليه اصلا السوفت وير ده اتعمل؟ ليه اللي فكر انه يعمل البرنامج فكر انه يعمله اصلا؟
فكر مع نفسك كده، هتلاقي ان والله حط نفسك مكانه كده، هتلاقي ان انا دلوقتي عاوز ارسم بارت. طب ما انا ممكن ارسمه على ورقة وقلم، انا ليه اعمل برنامج؟ زي ما المهندس قال، هو ممكن تبقى انا كان عندي فعلا الابعاد مش مظبوطه، او انا ايدي هتخني في بعض الاوقات، او مش هبقى انا نايم كويس، او اي whatever اي سبب من الاسباب طلع الديزاين فيه غلطه. الكمبيوتر مش هيطلع لي الديزاين فيه غلطه برضو، ماشي، انا موافق على السبب ده، بس في سبب تاني اقنع من السبب ده، وهو السبب الرئيسي انا ليه اصلا عملت سوليد ووركس، ليه السوفت وير نفسه اتعمل، انا ليه بستخدمه. وهو الإجابة من مهندس رابع خالص، كان قاعد ساكت وقاعد بيسمع، وقال ان اللي عمل سوليد ووركس، او اللي عمل البرنامج، او اللي عمل الكود بتاع السوفت وير كان عنده مشكلة. بالظبط كده، يبقى انا كان عندي مشكلة. وهي المشكلة يعني همثلها لك بمثل بسيط جدا. انا دلوقتي عندي مسمار وعايز اربطه في بارت معين، هحتاج صامولة. طيب المسمار ده قد ايه؟ والصامولة دي انا هعمل لها ثريد قد ايه من جوه؟ ثريد يعني الغوص من جوه عشان يمسك في المسمار. وانا دلوقتي هعمل الصامولة ليه؟ هعمل الصامولة عشان اربط. يبقى انا مشكلتي كانت في الربط، وبالتالي انا عملت الصامولة عشان اربط. وعشان اعمل الصامولة واصنعها لازم اعمل لها ديزاين، وعشان اعمل لها ديزاين دقيق لازم استخدم سوفت وير زي سوليد ووركس. يبقى انا سوليد ووركس اتعمل عشان انا عندي مشكلة، صح؟ والمشكلة هتتحل بالديزاين بتاع، يعني المشكلة تتحل بديزاين، والديزاين ده هيتعمل على البرنامج. مراحل الديزاين بتبقى او مراحل البارت بتبقى تلات حاجات. بتبقى طبعا ديزاين او فكرة، والديزاين ده بيتعمل له 3D موديلنج. الديزاين ده بيتعمل له 3D موديلنج على البرنامج. طبعا الديزاين ده ورقة وقلم ومسطرة، لا انا بستخدم برنامج. وال 3D موديلنج بيتعمل على البرنامج، وبعد كده باخد ال 3D موديلنج ده بعد ما اتاكد ان كل الابعاد صح وحاجتي كلها مظبوط، بعمل له دروينج في الشيت دروينج بتاع البرنامج برضه. بالمناسبة الدروينج ده شبه الايه، شبه اللوحة بتاعة الرسم بتاعة الايه، الكلية. تمام. مراحل الديزاين بتبقى 4 مراحل. الفكرة بتيجي في دماغي. طبعا الفكرة دي انا بفكر، انا لو ما عنديش مشكلة مش هفكر، فانا اكيد كان عندي مشكلة هنا في الاول، وبعدين جات لي الفكرة ان انا احلها. فلما جات لي الفكرة ابتديت اطلع الافكار دي على ورق او على البرنامج، وبعدين عملت لها موديلنج، وبعدين عملت لها دروينج، وبعدين هاخدها اصنعها بقى عشان احل المشكلة اصلا اللي انا كنت بفكر فيها. تمام، او اللي كانت عندي. طيب سوليد ووركس بيستخدم في ايه في الصناعة؟ والله سوليد ووركس بيستخدم في حاجات كتير في الصناعة، وبيحل لي مشاكل كتير. زي ما قلنا احنا البرنامج موجود عشان مشكلة، ومن المشاكل اللي بيحلها سوليد ووركس او من الصناعات اللي داخل فيها هو الشيت ميتال. في باث موجود او بار تول بار موجود في السوليد ووركس اسمه شيت ميتال، خاص بالشيت ميتال. وهو زي ما هو مكتوب كده one of the fundamental forms used in metal works، وده موجود جدا بكترة في مصر، يعني شغال كتير في مصر. في CNC Computer Numerical Control، ده برضو بيستخدم في برنامج سوليد ووركس. في طبعا 3D printing، باخد البارت اعمل له printing على الطبيعة عشان اقدر اشوفه، بيبقى موديل صغير. وفي صناعات البلاستيكس، ودي مش موجودة كتير في مصر. تعالوا نتكلم شوية بقى على الشهادات بتاعت سوليد ووركس. هتلاقي هنا الشهادات بتاعت سوليد ووركس دي موجودة عندي. سوليد ووركس هي شركة مندرجة تحت شركة تانية اسمها 3D Experience. 3D Experience دي بتعمل كل سنة امتحانات، والامتحانات دي بتبقى هي مش كل سنة، هي أصلا على الموقع بتاعها بيبقى الامتحان ده بفلوس، ولكن كل سنة بتيجي في شهر من الشهور كده في الشتاء، أو في يعني بتبقى من شهر 1 لشهر 3، بيبتدوا إن هما يفتحوا الشهادات أو بعض الشهادات دي. بيفتحوا الامتحانات إن أنت تخش تمتحن وتاخد الشهادة فري. ده بيبقى ايفنت عالمي جدا، بيبقى ايفنت عالمي على مستوى العالم، بيكون متاح لكل العالم من شركة 3D Experience.
وما بيبقاش سوليد ووركس بس، بيبقى كل البرامج اللي تحت 3D Experience او داسلت سيستمز، دي الشركة الفرنسية الأم. من الشهادات دي او اول ليفل المفروض هنا السي اس دبليو اي هي اول واحدة اللي هي الاسوسيت، ده اول ليفل في الميكانيكال ديزاين. بعد كده في البروفيشنال سي اس دبليو بي. بالمناسبة السي اس دبليو اي هو موضوع الكورس بتاعنا المرة دي النهاردة يعني السنة دي، اليومين دول اللي احنا هناخد فيهم الكورس. وبعد كده سوليد ووركس بروفيشنال اللي هو بي. بي بيبقى اعقد شويه من ايه، لكن هي بتبقى نفس الايه، نفس الفيوتشرز، بل بيبقى فيه ادفانسد فيوتشرز اكتر يعني. في بقى الاكسبرت، في الدروينج تولز، في ناس بتبقى مخصصه للدروينج بس، ما بتشتغلش في الموديلنج، ما بتشتغلش في البارتات. في مولد ميكنج، دول الناس بتوع السباكه، الناس بقى بتوع ميكانيكا انتاج بيشتغلوا بالمولد ميكنج ده. في الشيت ميتال زي ما قلنا ده مهم جدا في مصر، شغله كتير. سيرفيسنج، اشكال معقده. ويلدمنز برضو الناس بتوع انتاج. في تاب او في بار، تول بار معين، في تول بار لوحده للويلدمنت موجود في ال سوليد ووركس. ويلدمنت من التول بار او من الادوات اللي بتشتغل في الصناعات العالميه، زي صناعات التشيسز بتاعه العربيات. في تشيسز بتتعمل بويلدمنت، ما بتبقاش مسامير، عشان اقلل الكونسنتريشن بتاع البيم، البيمز بتاعت التشيس يعني، الشاسيه بتاع العربيه يعني، بيتعمل ويلدمنت. تمام. سوليد ووركس برضو من بيتوح لي ان انا اعمل سيميوليشن على البارتات اللي انا عملت لها ديزاين. في الام بي دي، الموديل بيزد ديزاين. وبعض الحاجات والشهادات اللي موجودة بتاعت SolidWorks Sustainability Simulation Expert Mechanical Design Academic Version، وده فيرجن جديد من السوليد ما كانش موجود قبل كده، ابتدى سنة 2020. في برضو Professional Academic Version Mechanical Design و آسف. وفي بقى ال 3D Experience 3D Sculptor Creator. في الكام Computer Aided Manufacturing. الناس بتوع كهرباء سيميوليشن بقى الاسوسيت. هو الشهادات مش مترتبة، بس المفروض الاسوسيت دي اول واحد يعني. ودي بعض الهنس اللي انت ممكن تقراها. الاكاديميك فيرجن هنا بيقول لك ده الامتحان بتاع الاكاديميك فيرجن، لازم تعدي 70% من الدرجة. والامتحان 3 ساعات من 2 بارتس، كل بارت ساعة ونص. وبعض الحاجات، ودي الحاجات اللي بيغطيها الفيتشرز والسكتش انت سكتش تولز، سكتش ريليشنز، بوز اند كات فيتشرز، اكسترود، ريفولف، سويبس، لوفت، الحاجات دي كلها. وده السي اس دبليو اي الميكانيكال ديزاين غير الاكاديميك فيرجن، بس بيبقى نفس النظام برضو. بس ده بقى بيبقى قطعة واحدة، ما بيتقسمش بارتين زي اللي فوق. 3 ساعات، مينيمم باسنج ريت 70%، والحاجات اللي بيغطيها اهو. هنا ده الريتست بوليسي، يعني ممكن 14% ويتنج بيريود، يعني زي جارانتي كده. تمام. ده بالنسبة لشهادات السوليد ووركس، والفايل ده هبعتهولكوا ان شاء الله. ده الامتحان اهو زي ما قلنا، السي اس دبليو اي 3 ساعات، 70% مينيمم باسنج جريد. في سي اس دبليو بي، والسي اس دبليو بي دي بتتقسم بقى ل3 سيجمنت، وكل سيجمنت بيبقى عليه بوينت معينة عشان تعديه، يعني بتمتحن 3 امتحانات مش امتحان واحد. الاكسبورت بيبقى 4 ساعات و80% الباسنج جريد. من المواقع، بعيد بقى عن السوليد وشهاداته، من المواقع المهمة جدا ان انت تقدر تلاقي عليها شغل، هو جراب كاد. جراب كاد عليه اكتر من 900 مليون، من 9 مليون انجينير، مهندس او اكتر على الموقع ده. تقدر طبعا ان انت تخش وتبص عليهم يعني. تمام. تعالوا بقى نبص على الواجهة بتاعة البرنامج، نفتح البرنامج سوا. ادي الواجهة بتاعة البرنامج، هو المفروض هيفتح معاك كده، دي الفايلات اللي انت كنت فاتحها قبل كده. وهنا هتلاقي اللايبراري بتاعة سوليد ووركس، كل ده هتلاقيه موجود هنا. ده الواجهة بتاعة الدروينج اريا يعني.
انما دي الواجهة بتاعت البرنامج نفسه. هنا هتلاقي ال settings هنا عشان تفتح بارت جديد. هنا بارت assembly drawing assembly لو انت عايز تجمع اكتر من بارت يعني، وتبتدي ان انت بقى تشتغل على الايه، على البارت دي. تعالى نفتح بارت سوا. هنفتح بقى الواجهة اللي هي دي. تمام، اهي فتحت معانا اهي. طبعا انا عامله دارك مود. لو انت عايز تعمله دارك مود هتعمله من هنا كده. ثانية بس، ممكن نقفل كده، تفتح اوبشن، هتيجي عند colors وهنا دارك مود، باك جراوند، في الايكون color، الكلام ده كله. تمام، تعالى بقى نفتح واجهة البرنامج ونتكلم شوية عن واجهة البرنامج. زي ما انتم شايفين كده، دي واجهة البرنامج. هتلاقي هنا البارز، هنا التول بارز نفسها. ده سكتش مفتوح، ده التول بار. عشان وهنا زي ما قلنا شايفين السيرفيسز، شيت ميتال، ويلدمنت، ايفالويت. ده لو عايز انت تفتح بقى في سنسور، في ميجر لو انت عايز تقيس بارت او تقيس ضلع او تقيس الكلام ده كله. انترفيرنس ديتكشن دي اللي هي لو في بارتين داخلين في بعض، ده طبعا المفروض ما يحصلش. عايز اقيس الماس بروبرتيز طبعا، عشان ما عنديش بارتات هنا فدي مش متاحه. شيت ميتال، سيرفسنج، فيتشرز بقى بتاعتنا اللي احنا هنبتدي نشتغل عليها. في عندي طبعا سكتش ده عشان اقدر اعمل الديزاين بتاعي. ولو انت عايز تزود اي تول بارز تاني هتدوس كليك يمين هنا كده، تابس اهي، تابس مش تول بارز، تابس. وتبتدي تنزل بقى structure system mold tools، مش modeling، data migration. تمام، هتلاقي كل التابس هنا. تمام، ده بالنسبة للواجهة. طبعا هنا ده احنا تعرضنا ليه. يلا بينا بقى نخش في البرنامج ونبتدي ان احنا نكريت سكتش وبارت بقى. تمام، عشان ابدا ارسم في البرنامج لازم ارسم على بلين، لازم افتح بلين ارسم عليه. لان انت لو دوست سكتش هنا هيقولك اختار لي بلين ارسم عليه، في الفرونت وفي الرايت وفي التوب. طبعا احنا تعرضنا للبلينز دي في الرسم بتاع الرسم الهندسي. تمام، فهبتدي ارسم وهو بقى خلاص عملهولي عمودي. هبتدي ارسم بالتولز دي. انا عندي مثلا سنتر ريكتانجل، وفي حاجه اسمها كورنر ريكتانجل. سنتر ريكتانجل انا باخد من النص كده وابتدي ان انا بدوس دوسه واحده وابتدي اكمل بقى كده، ما ببقاش دايس على الماوس واطلع كده. تمام، انا عايز اعمله مربع وعايز اديله دايمنشن. انا كده رسمت خلاص اطلع منه. رسمت، ممكن اطلع منه او ممكن ادوس هنا كده انا طلعت. عايز اديله دايمنشن بقى عشان احدده واشتغل عليه. فهنا في حاجه اسمها سمارت دايمنشن، انا ببتدي ادوس عليها فبتسود زي سكتش كده، وادوس دوسه واحده واخرج بيها وهيطلع لي بقى الدايمنشن. بدوس دوسه كمان عشان احدد الدايمنشن بتاعي، وانا هقول انه 50 ملي. في نقطه انا نسيتها، اليونتس بتاعه الشغل بتاعك بتبقى موجودة تحت هنا. تمام، في نظام اللي هو المليمتري، مليمتر جرام سكند، وفي الانش باوند سكند، وهنا بقى السنتيمتر والمتر كيلو جرام سكند الام كي اس. احنا معظم شغلنا هيكون بالمليمتر جرام سكند، وفي بعض البارتات هتبقى بالاي بي اس. وقبل ما تبتدي تشتغل لازم تتأكد من اليونتس دي عشان ما تبوظش شغلك. تمام، احنا هنا ادينا للضلع ده 50 ملي. تمام، وفي حاجة المفروض ان احنا لاحظناها، وهي ان ده اسود، الخط اللي فوق ده اسود وده لسه ازرق زي ما هو، زي ما انا كنت راسم البارت. ليه ده اسود؟ لانه خلاص مش هيتحرك من مكانه تاني، مش هيعرف يتحرك من مكانه تاني. النقطة نفسها اسودت وهي كونستنت، مش هيتحرك مكانها تاني. وده انا اديته دايمنشن، ده بعده عن الاوريجين 25 وده بعده عن الاوريجين 25، وبالتالي
ده كده اسود. معنى ان اسود يعني هو معناه انه fully defined، متعرف بالكامل. طيب احنا عارفين ان المربع اضلاعه متساوية، ودي خاصية واخدينها من اعدادي ولا من ابتدائي. طيب دلوقتي انا عاوز ادي دايمنشن للضلع ده بقى، الضلع ده مش موجود دايمنشن، فابتدي ادوس عليه واديله دايمنشن اللي هو 50 مللي زي اللي تحت. هنلاقي ان الضلع ده كله اسود، وهتلاقي ان تحت في حاجه اسمها fully defined يعني متعرف بالكامل. لو حبيت اديله دايمنشن هنا كمان هيقول لي الدايمنشن ده ملوش لازمه، ده make this dimension driven يعني خليه driven، يعني كأنه محطوط وخلاص. بس adding this dimension will make the sketch over defined. انا مش عايزه over defined، انا عايزه fully defined. انا مش عايز كده، فانا اقول له cancel، مش عايزه. تمام. لو انا جيت مسحت ده كده هيقول لي هيرجع تاني under defined. طيب انا دلوقتي عاوز اخليه مربع، هو دلوقتي انا عايزه ده 50 مللي، بس انا عندي حل تاني جميل وسلس وسهل عشان هنتعرض له برضو كتير. انا هخرج من سمارت دايمنشن، واحنا متفقين ان الضلعين دول قد بعض بالظبط، فانا هبتدي ادوس على ده وانا دايس كنترول، وادوس على ده وانا دايس كنترول، الاتنين اتحددوا لي هنا كده. دول الانتيتيز، البارت اللاين ده اسمه انتيتي. تمام. وعايز احط بينهم ريليشن، واحنا عارفين الريليشن ما بينهم هي ايكوال، فهبتدي احط ايكوال. تمام. وخلاص يبقى ده 50 وده كمان 50، وهتلاقي ان الشكل كله fully defined وكله سواد. طيب المربع ده عشان انا بحركه كده في ال 3D area بان انا بدوس على البلية وابتدي اشتغل. تمام. وابتدي اتحرك فوق وتحت يمين وشمال. طيب البارت ده عشان اعمله بن، في بن بيبقى 4 في 10 في 10 في 30، 10 في 10 في 20، ده طول عرض ارتفاع. البنز دي بتبقى مهمتها او آه، دورها، او البن دي بتعمل ايه، هي بتربط بين حاجتين. فانا عشان اعمل بن لازم اعمل له اكسترود في البعد الثالث. انا عندي بعدين، ادي بعد وادي بعد، وعايز اعمل له بعد في الثالث اللي هو ال 3D، ال 3D دايمنشن. فهبتدي هاجي عند فيوتشر، في عندي اكسترود، وانت هتلاقي حتى بص هتلاقيه عامل مربع وبيمده. تمام. فهبتدي اعمل له اكسترود، وهبتدي امده. هو بيقول لك هنا هتمده قد ايه، مثلا نقول همده 50 مللي، يبقى 50 في 50 في 50. طبعا ده بن قليل جدا، فانا همده مثلا 100 مللي. مديته 100 مللي، هو بيديلك الشكل المبدئي بتاعه اللي هيبقى بيه. طيب انا عندي كذا اوبشن، انا ممكن امده كده، وممكن امده مثلا اخلي السكتش ده في الميد بلين، يبقى السكتش في النص بالظبط، يبقى تمدي هنا 50 وتمدي هنا 50. وخلصت ادوس ايه اوكي، او ادوس اوكي اللي كانت موجودة هنا. تمام. ده بالنسبة لي البن بتاعي. واحنا متعودين ان معظم البنز بتبقى ستيل. هنا الماتيريال بيقول لي not specified، فهنا لما ادوس مثلا كليك يمين وادوس على edit material هتلاقي اللايبراري بتاعت سوليد ووركس مليانة ماتيريال، في الستيل بمعظم الانواع بتاعته، في الايرون كاست ايرون ودكتايل ايرون، في الالومنيوم الويز، كوبر، تيتانيوم، زنك. اذر الويز هتلاقي الاذر الويز في المغنيسيوم والمونيل والبلاستكس، تلاقي بقى البلاستكس نايلون، بوليستيلين وايبوكسي والحاجات دي كلها. الكابل بوليمر، رابر، وودز، سيراميك، جلاس، ازاز. تعال نبص على الجلاس كده مثلا، هتلاقيه كمان غير لك الشكل بتاعك وبقى ازاز. تمام. بص شكله بقى عامل ازاي، بقى عامل زي الازاز. احنا مش عايزينه جلاس، فاحنا عايزينه ستيل. تمام. خليه 10 20 ستيل. او بالمناسبة لما انت بتيجي تدوس على الستيل بتلاقي البروبرتيز بتاعته هنا كده، البروبرتيز بتاعته هنا موجودة. ادي الالاستيك مودولس، البوزنز ريشيو، الشير مودولس، الماس دنسيتي، تنسايل سترينث، كومبريسيف سترينث، يلد سترينث، ثيرمال اكسبانشن كوفيشنت، والثيرمال كوندكتيفيتي بتاعته، سبيسيفيك هيت، الناس بتوع الثيرمو، الماتيريال دامبنج ريشيو. تمام. طبعا الدامبنج ريشيو مش موجودة لان ده ما بيحصلوش دامبنج يعني.
تمام. ندوس ابلاي وهنلاقي اللون بتاع الستيل ده، اللون بتاع ال10-20 ستيل بيبقى غامق شوية كده. وده بالنسبة للشغل على السوليد. ده اول بارت، ممكن نعتبره اول بارت في المنهج كده. ده الايزومتريك بتاعه اهو مكتوب تحت، تبقى كنترول 7. كنترول 7 يبقى الايزومتريك. طب عايز انا اعمل له سيف هنا وادوس سيف، واجي مثلا عن سيشن 1 واقول ان ده اسمه بن، وادوس اوكي سيف. هيعملوا لي سيف على طول بس. وبس كده. وبعد كده ممكن نتكلم عن بعض الاكزامبلز الموجودة، يعني دي برضو بعض البارتات اللي ممكن نشتغل عليها. تمام. وانا كده النهارده بالنسبه للسيشن الاولانيه، السيشن الافتتاحيه، انا خلصت كلامي. اه تقدروا تتواصلوا معايا على فيسبوك او انستجرام او لينكدين. وبشكركم جدا النهارده، وان شاء الله من المره الجايه هنبتدي ناخد حاجات اعقد وحاجات اقوى من كده. واي حد عنده سؤال على لينكدين يكتب لي على لينكدين، او ممكن في الكويشنز بتاعه السيشن، او في جروب الواتساب. بس بشكركم جدا، وان شاء الله الموضوع يكون بسيط وتكونوا فهمتم يعني السيشن بتاعت النهارده. شكرا.